هذا الأبيات مجارات إلا الشاعر ناصر بن هلال الشيباني. جاني رسالة على الواتساب شواقة فالبل وهلها وتوصيف المحيليني، من شاعر يعتني بالشعر واذواقه، شاعر معروف من روس الشيابيني، قوم على وقفة الطولات شفاقه، عوق المعادي وعز المواليني، ألاد شيبان تاج المجد واشراقه، روس بوقت القسم ما تعرف الليني، هم فزعة البل يلحقوا على الساقة، وصاح نخشوف العذارى للمسميني، صملاتهم في نحور القوم فتاقة، ابشل تفج الجموع وتقضي الديني، وانزاف نبت الربيع وطالت اعناقه، جروا للاذوات زينة العرانيني، وانزاف نبت الربيع وطالت اعناقه، جروا للاذوات زينة العرانيني، تبرى شهب الجوب اللي لها فاقه، وروس التريلات وامات الغلاويني، فخذنتنا ومس عتابه وتحمى الناقه، عتابه للمواقف والسلاطيني، فخذنتنا ومس عتابه وتحمى الناقه، اعتاب اهل المواقف والسلاطيني، قبيلة في مثاني نجد عملاقه، مثل الجبال الشوامخ فالأراضيني، قبيلة في مثاني نجد عملاقه، مثل الجبال الشوامخ فالأراضيني، رايتها بالفخر والجود خفاقه، وركونها في ركون الدار مرسيني، متوارثين السطر ما ورثوا عاقه، من قبل الإسلام وعصور النبييني، قدح السطر في نواظرهم له اشراقه، قدح العباريد في روس النياشيني، أحرار ونفوسهم للعز تواقه، في كل ماقف اليحل وشجيعيني، برقة وروق الوفا للطيب سباقه، هيلا تهايل على صوت المناديني، لو افتح المدح فيهم وابعد رماقه، عبيت منها الصحايف والدواويني، لكن برجع على الموضوع وسياقه، قدام ثور من الشعر البراكيني، ناصر فتح في دواخل ضامري طاقه، تقول كنه ببعض العلم يعنيني، طر عليه محول الذود واشواقه، وطرد المعاشي وجمعات الكريميني، في خايع للنظر في جوه اطلاقه، والسمر مشبوب والربع متلافيني، وتجاذبوا للمعايا الذرب بحلاقه، ذربين لو انهم للمزح طربيني، تفهق شيمهم ضعيف الهرج ودقاقه، متوارثين المعزه من عزيزيني، وحطوا الكبش العشب المور معلاقه، قوم على الطيب والعز متواصيني، وجال العشاير على الحلة تفهاقه، وتلخصم بالنواظر فالمعشيني، وجال العشاير على الحلة تفهاقه، وتلخصم بالنواظر فالمعشيني، واللي يحب العشاير زانت اخلاقه، ليحوض فن المراح يسار ويميني، واللي يحب العشاير زانت اخلاقه، ليحوض فن المراح يسار ويميني، هذه طرات الحياة وفاقت الفاقة، سجات فيها النشامة مسفه الليني، ما تستوي للضعيف وقاطع الساقة، غايات قوم على الشطة قوييني، قلته وانا من مقر الطيب واعماقه، الاد عاصم رجحت الموازيني، قوم ثقيلين ما حنا بطفاقه، لكن عند الملاقة نعم يا العيني، قوم ثقيلين ما حنا بطفاقه، لكن عند الملاقة نعم يا العيني، نلوي وريد الخصيب ونيب سرياقه، ونرعى بحمد بين الحفيفين، والله يعز الوطن والحكم وثاقه، وينصر حماة البلاد وينصر الديني. سلامتك.